يلا نشوفوا هاد l'exercice هنايا كتبوا لنا mouvement sur un plan incliné قالك on considère un solide de masse M يعني هاد لو solide صافي اللي هو لو سيستيم étudié ديما صافي تبقى نقرا تبقى نفهم de masse M يعني لا ماس ديالو هي M صافي et de centre d'inertie G قالك au mouvement sur la droite la plus grande pente dans un plan incliné d'angle alpha صافي يعني هنا عندنا واحد لو بلان انكليني بارابور ا لوريزونتال يعني تيدير لنا واحد تنقولوا واحد لونغل الفا مع لوريزونتال قالك لي فروتمون سون نيغليجي يعني لي فروتمون ما كاينينش قالك لو سوليد اي لونسي فيغ لا بارتي سوبيريور يعني غادي نصيفطوه فيغ لا بارتي سوبيريور صافي يعني غادي يمشي لنا من التحت وغادي يمشي لنا للفوق صافي اش كتبوا لنا تمايا بلان انكليني سور لاكس او اكس افيك اون فيتاس انيسيال يعني عنده واحد لا فيتاس انيسيال اللي هي دو فالور في اش كتبنا هنايا قالك الا دات تي ايغال زيرو صافي الا دات تي ايغال زيرو قالك لو سونتر دينيرسي جي سو تروف اون او صافي ا تي ايغال زيرو فين كاين عندنا هنايا فين غادي يكون عندنا هاد لو سوليد يكون في لو بوين او قالك سون فيكتور دو فيتاس اي الوغ ايغال ا في زيرو يعني هادي فيكتور اللي عطاونا هنايا ماشي لانتونسيتي قالك اون étudie le mouvement de G pour t supérieur à 0 يعني اش غادي ندير هنا غادي نحاول نرسمو دابا هذا ونعطيو لي دوني كاع اللي عندنا كاملين عاد نبداو في الخدمه هنايا اش عندي انا هنايا واحد البلان كي داير صافي عندي واحد لو بلان انكليني ها هو من هنايا عندي ترسمو لو بلان هوريزونتال هو الاول تيكون واحد لو بلان كي داير انكليني بحال هكا تيكون عندنا هذا هو لو سوليد ها هو تكون هنا الوسط جي هنا تكون عندناش او وهنايا اكس على حسب ما عاطين وهنا عطاونا لو روبير ويكريك هادشي اللي رسمولنا صراحة انا رسمت داكشي اللي مرسوم عندي تمايا يكريك هنا جي الا شفتو هنايا او يكريك فاش رسمناه خصنا نرسمو هنا ولكن بحال فين ما رسمتها مكاينش مشكل وهنايا عندناش الفا هنايا عطاونا تكون هادي هي اي وهادي تكون هي جي اش عطاونا هنايا قالوا لنا هاد لو سوليد اتي غاز بعدا باش تفهموا هنايا فاش يكون عندنا دو بلون تنشوفوا لي فروتمون صافي واش افيك فروتمون لا سون فروتمون هنايا راه عندنا سون فروتمون سون فروتمون يعني ما كاينينش لي فروتمون ثاني حاجه غادي نردوا البال لي كونديسيون انيسيال حتى نبغي نهضر على لي كونديسيون انيسيال يعني ا لانستون ا تي ايغال زيرو ديما نبقى نكتبهم هما الاولى باش من هاد لو سوليد ا لانستون تي ايغال زيرو اش عطاونا هنايا على حسب ليكزيرسيس راه افيك اون فيتاس انيسيال يعني لا فيتاس انيسيال ديالو اللي هي في زيرو شحال تتساوي لا فالور ديالها ما عطاوناش والبوزيسيونمون ديالو يعني اكس ديالو يعني اكس زيرو اللي هي اكس ا لانستون تي ايغال زيرو غادي يكون في لو بوين او هي لوريجين ديال هاد الروبير اللي تنديرو فيه ليتود يعني غادي تكون هي زيرو هاد لي كونديسيون انيسيال من بعد فاش نحتاجهم انا غادي نرجع لهم صافي ديما فاش نبداو هكا تنحدد حتى لي كونديسيون انيسيال مزيان نبقى نحددو لي كونديسيون انيسيال من الاول حيت غادي نحتاجوهم في الاول يعني البوزيسيون كونديسيون انيسيال البوزيسيون ديال لا فيتاس صافي هادشي اللي عطاونا هنايا اش قالوا لنا فيغ l'inventaire des forces appliquées de solide يعني غادي نشوفوا شنو هما لي فورس ابليكي سور هاد السوليد قالك لي ريبريزونتي سور ان شيما يلا شنو هما لي فورس اللي كاينين هنايا في لو بلون على حساب هنايا ما زادولنا حتى شي فورس ماشي بحال ليكزيرسيس اللي صحينا كاينه لا فورس ديال داك لو كابل هنا ما كاينش هاد الكابل يعني اول حاجه اش غادي ندير هنا لا كيسيون واحد غادي نكتب هنايا لو سيستيم étudié شنو هو لو سيستيم étudié هو لو سوليد في هاد الحاله سوليد اس اش غادي نشوفو من بعد لي فورس ابليكي بالنسبه لي فورس ابليكي اللي عندنا هنايا شنو هما
عندنا في لي فورس ابليكي عندنا بي لو بوا ديال هاد السوليد، ار اللي هي الرياكسيون دي بلون. وديما باش مبقاش نعاودها الرياكسيون ديال لي بلون تنديرو ار بلس ار ايكال هي اف بلس ار ان. ار راه ديما حيت كاين لو بلون يعني ار كاينه، بقات هنا الاف واش كاينه ولا ما كايناش، حيت عندي هنايا سون فروتمون ما كاينينش لي فروتمون، يعني اش غادي ندير هنايا نضرب على هاد اف، يعني في الثالث ديال السوليد تساوي لنا ار ان. حنا درنا لي فورس ابليكي صافي. باش نديرو لهم ريبريزونطاسيون ديال بي ديما تتبدا لنا من الجهه تكون فيغ، تكون هكا فيغ لو با، هادي هي بي صافي. وبالنسبه لار حيت ما كاينينش لي فروتمون غادي تكون ار في هاد الحاله غادي تكون بيربونديكولير، شوف مناش تبدا غادي تكون هادي هي ار، حنا رسمنا هنا غادي تكون هي ار، علاش حيت ما كاينينش لي فروتمون صافي. هذا هو بروميير المهم لا كيسيون الاول. بالنسبه لا كيسيون التاليه بي اش قالنا هنا في هاد لا كيسيون مونطري كو لو كوردوني ا سولون او اي دو فيكتور، قالك مونطري كو لو كوردوني ديال ا سولون او اي، يعني او اي دو فيكتور اكسيلراسيون دو جي ايكال، يعني اش بغاو لنا هنايا بغاو لنا ا جي اكس حيت راه او اي. اش غادي ندير هنايا في هاد لا كيسيون هادي باش نجاوب عليها، غادي نديرو دوزيام لوا دو نيوتن حيت نبغيو نخرجو لاكسيليراسيون. الا ما عنديش لا كورب غادي نمشي نخدم اش دوزيام لوا دو نيوتن، يعني دابخي اش دابخي دوزيام لوا دو نيوتن صافي. اش غادي نلقاو لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي. بالنسبه لي فورس اكستيريور عندنا بي ها هما بلس ار، يعني ما تنساش حتى شي فورس الا كانت زايده شي فورس ولا شي حاجه في لانونس ديال ليكزرسيس، هو باش تعرف واش زايده ولا ما زايداش، يعني لانونس ديال ليكزرسيس تيعاونك بزاف باش تعرف شنو هما لي فورس ابليكي. تتساوي لنا ام ا جي، انا شنو ندير هنايا باغ لا بروجيكسيون سور او اكس، باش نجيو نديرو لا بروجيكسيون هادي تعطيني هي بي اكس بلس اش ار اكس تساوي لنا ام ا اكس صافي. باش نلقاوهم اور نمشي ندير بي، نمشي ندير لهم لي كومبوزون ديال بي اكس مع بي ايكغيك صافي، ولي كومبوزون ديال ار اللي هما ار اكس ار ايكغيك. باش غادي نديرو هاد لي كومبوزون قلنا باش نبينوهم تنمشي لوريجين كمثال، ها هو هنايا عندي ها هو دا لوريجين صافي. غادي نرسم هاد تمشي لوريجين تنرسم واحد كيفاش داير بيربونديكولير على او اكس، وتمشي ليكستريميتي ونرسم واحد كيفاش داير باراليل او اكس، ها او اكس نرسمو باراليل. فاش ترسم هاد جوج حوايج راه تنطيح فواحد التريونغل كي داير ريكتونغل صافي. هادي اللي هنايا راه تكون باراليل مع يعني تكون هي بي ايكغيك، تكون هنايا هاد لا فليش تكون نشوف لتحت، وهادي غادي تكون هي بي اكس. وبالنسبه لهنايا الالفا صافي، تفرا هنايا الفا لونغل الفا غادي تكون هي ديك ديما ديك لونغل الالفا هي ما بيناش تكون ما بين بي ايكغيك و بي، ها بي و بي ايكغيك هادي هي اللي تكون الفا في هاد الحاله صافي. فاش غادي نجي نخرجها هنايا اش غادي نلقى بي اكس اش يمثلنا بالنسبه للفا مقابل، يعني دي عطينا هي موان حيت راه بي اكس غادي لنا في هاد لو سونس، يعني تعطينا هي موان بي سينوس الفا، وبالنسبه لبي ايكغيك هي موان بي كوس الفا. بالنسبه لار اكس شوف لنا ار كي دايره مع او اكس متعامدين يعني تعطينا زيرو، شوف لنا ار مع او ايكغيك متوازيين ميم سونس يعني تعطينا ار. ديما هاد لي برودكسيون راه ضروريين في لي زيكزرسيس كاملين، يعني اش غادي ندير هنايا الوغ بي اكس بلس ار اكس ايكال ام ا اكس، نعوضو بي اكس هي موان بي سينوس الفا بلس ار اكس هي زيرو ايكال ام ا اكس. شنا هي بي هي موان ام فوا جي سينوس الفا ايكال ام
AX غادي نختار هنا ب M وغادي تعطينا أن AX إيكال موان G سينوس ألفا. وغادي يكون هذا هو AX. هما راه حايدين الموان تمايا. صراحة كنت باغي ندير الموديل باش نحيد هذيك الموان، ولكن هنايا قالك مونطخي كو لا كوردوني سولون او اي، يعني راه بغاو AX، يعني هذا الشيء يمكن راه AX. باش تكون عند AX خصك تزيدو هنايا واحد الموان. صافي. لا كيسيون سي اش قلنا في لا كيسيون سي؟ قالك كيل اي لا ناتور دو موفمون. غادي نكتب هنايا اون AX égale moins G sinus alpha égale constant. وهاد لا كونستون راها ديفيرون دو زيرو، و إلا بغينا نزيدو راها نيجاتيف. يعني اش غادي نكتب؟ الوغ الموفمون كيدير تبع معايا مزيان يونيفورمومون فاريي. صافي. وممكن ندير بين قوسين غوطاردي، يعني راه غادي هو لا فيتاس غادية هي تتنقص. صافي. ولا باينه شي واحد لوصول اللي غادي لنا في واحد الطلعه ولا شي حاجه، راه هذاك الوصول اللي تتهضر عليه لا فيتاس ديالو تتمشي وتتبقى تنقص، ماشي بحال الا هابط. لا فيتاس غاديه وهي تتزاد، تنقولوا راه فاغي يونيفورمومون، ولكن واش تتزاد ولا تتنقص. يلا نمشيو لهنايا لا كيسيون دو ا. بالنسبه لا كيسيون دو ا باش نشوفوا عليه، يلا نمشيو هنايا نشوف واش قالوا لنا في لا كيسيون juge A. Pas de la question juge A, donner l'équation différentielle vérifiée par les coordonnées V de vecteur de vitesse de G. Exprimer V en fonction de la date T. Même question pour les coordonnées X de T. يعني باش غادي نجبد هنايا اش بغاو في هاد A l'équation différentielle vérifiée par l'équation différentielle vérifiée par V. واش غادي ندير هنايا باش نقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار في؟ اون اش غادي نكتب؟ اون ا جي ولا ا اكس ايكال موان جي سينوس الفا. فاش نعرفو في الدرس اوغ ان ا اكس تساوي لنا دي في اكس سور دي تي. الوغ غادي نمشيو نعوضو هنايا هاد ا اكس نعوضها بهادي دي في اكس سور دي تي ايكال موان جي سينوس الفا. وهذه هي تتسمى لنا ايكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار في. صافي. بالنسبه لا كيسيون بي اش قالنا نجبدو في اون فونكسيون اش دو تي. غادي نكتبو هنايا في دو تي ليكسبرسيون ديالها. اون اش نكتبو دي في اكس سور دي تي ايكال موان جي سينوس الفا. دابا هادي اش تسمتنا؟ هي لا ديريفي دو في. الوغ باغ انتيغراسيون ديالاش باغ انتيغراسيون دو ديال دي دو في اكس سور دي تي on trouve Vx. دونك اش غادي نلقاو Vx هي نديرو لهادي البريميتيف، هادي راه كونستون. شحال حتى تقول لي ديال البريميتيف لهادي السينوس يرد على الكوس. هاديك صحيحه الا كان داكشي اللي وسط السين تيتفاريا. الا كانت تي وسط السين، حنا راه ما عندناش تي وسط السين. صافي. يعني اش غادي ندير هنايا Vx ايكال غادي نديرو لهادي البريميتيف ديالها، هادي راه كونستون، يعني غادي نكتب كونستون هي جي سينوس اش الفا فوا تي. صافي. بلوس اش في زيرو اللي هي لا فيتاس انيسيال. حنا هنايا في ليكزيرسيس واش عندنا شي فيتاس انيسيال ولا ما عندناش؟ الا رجعنا لي كونديسيون انيسيال فاش كتبناهم في الاول، ها اللي نبقى نكتبوهم الانستون تي ايكال زيرو، لا فيتاس راه كاينه، راه ديفيرون دو زيرو. غادي نكتبو في زيرو ديفيرون دو زيرو، يعني راه كاينه افيك اون فيتاس انيسيال. صافي. اللي هي لا فالور ديالها ما عطاوهاناش في ليكزيرسيس، يعني ما غاديش نعوضها. غادي نكتب هي موان جي سينوس الفا فوا تي بلس في زيرو. منين نكتبها ما غاديش نعوضها، ما عنديش لا فالور ديالها باش نعوضها. صافي. بالنسبه لا كيسيون حنا هادي هي اللي بغاو، هادي هي في اون فونكسيون ديال تي. صافي. غادي نمشي لا كيسيون الاخرى شفنا هي قالك ميم كيسيون بور لي كوردوني اكس دو جي. يعني اش بغاو لنا هنايا؟ بغاو لنا اكس اون فونكسيون دو تي. صافي.
كيفاش غادي نجبدو x en fonction de t نديرها هنايا راه قال لنا v en fonction ديال t يعني نجبدو لا غولاسيون بيناتهم هنا عاوتاني x en fonction ديال ديال t صافي يلا ها لا كيسيون هاد لي كيسيون يلا اش غادي ندير هنايا كيفاش غادي نجبدو x on h vide x égale moins g sinus alpha fois t plus v0 or اش عندنا vx راه هي عندي من الكور هي ديال x sur dt يعني vx اش تسمتنا هي لا ديريفي ديال x يعني alors par intégration ديال اش par intégration ديال vide x on trouve x de t صافي فاش غادي نديرو هاد لانتيغراسيون اش غادي نلقاو ان x de t نمشيو نديرو لي بريميتيف شنو هي البريميتيف ديال موان جي سينوس الفا تي حتى تكون عندنا هاد موان جي سينوس ها هي موان جي سينوس الفا كونستون ماغاديش نقيسها ولكن البريميتيف ديال تي راه هي تي كاري سور 2 صافي بلوس عندي في 0 هي واحد الكونستون البريميتيف ديال هاد الكونستون هي في 0 فوا تي بلوس اكس 0 و اكس 0 باش نخرجها من لي كونديسيون انيسيال رجع ديما لي كونديسيون انيسيال راه كنت كتبتهم ديال البوزيسيون بصح هنا الكونديسيون انيسيال هنا اللي قلبت عليها ديال الفيتاس وهنا الكونديسيون انيسيال اللي قلبت عليها ديال البوزيسيون يعني ا لانستون تي ايغال 0 اكس لو ديبار ديال هاد لو سوليد كان في لو بوين او يعني اكس ا لانستون تي ايغال 0 ايغال 0 يعني هادي غادي تساوي لنا شحال 0 يعني شحال غادي تساوي لنا في التالي هي موان جي سينوس الفا فوا تي كاري سور 2 بلس v0 فوا t وحنا لقينا x de t لقينا لا غولاسيون اللي بغينا ديال x en fonction de t وفي التالي ديما قلت لكم تبقى الخص هنا القضيه دابا هادشي اللي درنا هنايا اش لقينا عندنا لا ديوغي ولا لانستون t عندنا لا فيتاس في en fonction de t وعندنا x de t صافي هادو هما ثلاثه الحوايج ديالنا يعني اش الا عندي لا فيتاس ممكن جبت تي الا عندي تي ممكن جبت اكس الا عندي اكس ممكن جبت تي ولا عندي تي ممكن جبت في يعني هاد لي غولاسيون اللي هما هادو صافي هاد لي غولاسيون غادي نسميهم هنايا نسمي هاد لا غولاسيون واحد وهاد لا غولاسيون الثانيه اللي لقينا هي دو باش حيت نبغي نيتيليزيهم غادي نكتب الواحد ولا دو عقلوا لنا عليهم نحتاجهم من بعد صافي ندوزو لا كيسيون اخرى اش قالنا تمايا دوني ليكسبريسيون دو لا دات تي ام à laquelle j'ai atteint son point le plus haut صافي شنو هي تي ام هي ديك لو بوين فاش غادي توصلنا هاد الوصول اللي جي صافي يعني فاش غادي نلونسي انا هاد الوصول هنايا واحد لو بلون انكليني بواحد لا فيتاس انيسيال يعني فاش غادي نصيفطو هنا اش يوقع له تبقى غادي لنا صافي تبقى غادي من وغادي ولا فيتاس ديالو شي يوقع لها تنقص حتى تيوصلنا لواحد لو بوين هاد لو بوين اش غادي يوصل هنايا هذه هي لو بوين اللي تتسمى لنا لو بوين لا بلو نقولوا ان هذه هي الحد لاش غادي يوصلنا لهذا لان اي حاجه تتصيفطها للفوق راه تبقى غاديه ولكن دي توصل لواحد لو بوين تاع من بعد تعاود ترجع يعني ناخذ ان هاد البوزيسيون نسميو هاد لو بوين هنايا هي ام اش نقصد انا بهاد ام هي لو بوين بلي هو صافي هما اش بغاو لنا هنايا هادشي اللي قال لنا هما هنايا بغاو تي ام شنو هي تي ام هي لا دات فاش غادي توصلنا لهاد لو بوين هنايا فاش غادي نصيفط انا هاد لوصول تيبقى يطلع لنا الفوق غادي يوصل لواحد لو بوين ومن بعد راه غادي يعاود يرجع صافي هما اش بغاو فاش يوصل لهاد لو بوين شنو هي ديك لانستون تي ام باش يوصلنا لهنايا صافي كيفاش غادي ندير هنايا كيفاش غادي نحاول نجاوب عليها هنايا هاد لا كيسيون 3 بغاو ليكسبريسيون صافي ليكسبريسيون ديالاش l'expression de Tm
laquelle صافي G يعني le solide atteint son point le plus haut. اللي خصنا نكونو عارفين هنايا هي فاش غادي وصلنا لهذا لديك لو بوان ام. قبل كاع ما ندوز لهنايا، الا جينا لهنايا، الا بغيت انا بغيت ليكسبرسيون ديال تي ام، يعني تي ام هي هادي. يعني باش نجبد تي ام، يعني هادوك لو بوان ام خصني نكون عارف عليها اما لا فيتاس ديالها اما البوزيسيون ديالها. انا فاش غادي نصيفط هادي، فاش وصلنا لو بوان ام، خصني نشوف لي دوني ديالي شنو هما الحوايج اللي عارف انا فاش هنايا، واش عارف لا فيتاس ولا البوزيسيون. الحاجه اللي خصك ترد لها البال هنايا هي لا فيتاس في هاد لو بوان، راه غادي تكون تتساوي لنا زيرو. علاش؟ لان غادي تصيفطها ولا فيتاس اش يبقى يوقع لها، تتبقى تنقص تنقص تنقص، يعني ديميني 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 حتى تتساوي لنا صفر. شنو هي تتساوي صفر؟ يعني هاد الوصول اش يوقع له فاش يوصل هنايا، غادي يوقف. من بعد اش غادي يدير؟ يقدر يرجع، يعني بالامكانيه انه فاش يوقف راه من بعد غادي يرجع. يعني اش غادي نكتب هنايا؟ نكتبو اون في ام ايكال زيرو. شنو نقصد في ام؟ لا فيتاس فاش وصلنا لو بوان ام، عقل عليها لو بوان ام. صافي. شنو هي في ام؟ يعني في ام ايكال في à l'instant tm ايكال زيرو. شنو هي في à l'instant tm؟ ها هي في دو اكس. صافي. اش عندنا؟ هي تتساوي لنا موان جي، نعوضوها بهاد، حيت راه هادي ديال لا فيتاس. نمشيو لا غولاسيون ان باش نحسبو سينوس اش الفا فوا تي بلس اش في زيرو ايكال اش زيرو. اش غادي ندير هنايا؟ تعطينا هي موان جي سينوس الفا فوا تي ايكال موان في زيرو. دونك تي ايكال موان في زيرو موان جي سينوس اش الفا. الموان مع الموان غادي تمشيو، تبقى لنا هي في زيرو سور جي سينوس الفا. ميمكنليش ندير لابليكاسيون نيميريك، هما بغا ليكسبرسيون هي هادي. هادي راه تي ام، وهنا راه تي ام، وهنا راه تي ام. يعني في ام راه تتساوي لنا صفر. علاش؟ حيت هاديك هي لو بوان علاش غادي يوصلنا هداك لو سوليد. حيت يوصل ليها راه غادي يوقف. باش يوصل لهاديك لو بوان ام، اعلى نقطه غادي يوصل لها، راه داك لو سوليد صارت، يعني لا فيتاس دي صارت، يعني لا فيتاس ديالها راه ايكال زيرو. ومن هاديك لا فيتاس، الا عرفنا لا فيتاس ايكال زيرو، راه ممكن نجبدو لانستون فاش وصلنا لو بوان. وهادي هي ليدي اللي خصها تكون عندك، هو ان فاش غادي يوصل لهاد لو بوان هنايا، راه هي تكون لا فيتاس سميتها ايكال زيرو. صافي. من بعد اش قالنا؟ On déduire l'expression de la coordonnée xm de ce point en fonction ديال g و alpha et de v0. صراحة ماشي فيكتور، غادي تكون v0 بحال هكا. يعني اش غادي ندير هنايا؟ يعني بغاو x ديال لو بوان m. باش غادي نجبد x ديال لو بوان m، ها هي. دابا اش درت انا؟ ابارتير ديال في ام. دابا حنا راه عندنا في ام ايكالاش زيرو. ابارتي عارفين في ام، يعني مشينا جبدناش تي ام. هاد نعرف تي ام راه ممكن نجبد اكس ام، يعني غادي نشد هاد اكس ام، هاد تي ام، ونعوضها فاش؟ في اكس ام. يعني اش غادي ندير هنايا في السي؟ ليكسبرسيون ديال اش؟ ليكسبرسيون دو اكس ام. نكتبو اون اكس ام راه هي اكس على لانستون تي ام. دابخي هاديك لا غولاسيون دو، ها هي اش غادي تساوي لنا؟ هي موان جي سينوس الفا تي ام كاري سور 2 بلس في زيرو فوا تي ام. هنا التي ام عاد ديجا حسبناها، شحال لقينا في التي ام؟ راه هي في زيرو على جي سينوس الفا. شحال تعطينا؟ هي موان جي سينوس الفا. فين ما لقينا التي ام غادي نعوضوها بفي زيرو، ها هي سور جي سينوس الفا، هي جي سينوس الفا. اللي هو راه عندي او كاري، يعني غادي تكون عندي او كاري او كاري، وهنايا او كاري. وما ننساش كاينه هنا واحد دو. صافي. هاودي كاينه هنا واحد دو باش ما ننساش، غادي تكون هنا دو، بصح هاديك دو ما نديرلهاش كاري. بلس في زيرو فوا شنو هي تي ام؟ قلنا هي في زيرو سور جي نضربها في سينوس الفا ايكال
عندنا الجي غادي نختزلو بها، السينوس كذلك غادي نختزلو بها. شحال غادي يبقى لي هنايا هي موان في زيرو كاري سور جوج جي، اختزلنا بواحد جي واختزلنا بواحد سينوس، سينوس الفا بلس في زيرو فوا في زيرو هي في زيرو كاري سور جي فوا سينوس الفا. غادي نشوفو هنايا في العامل المشترك اللي هو في زيرو جي سينوس الفا في زيرو كاري على جي سينوس الفا. إلا عملنا هنا في زيرو كاري على جي سينوس الفا دي تبقى لنا موان زان سور دو، وإلا عملنا في زيرو كاري سور جي سينوس الفا دي بلس ان. موان زان دومي بلس ان هي ان دومي، يعني تعطيني في هي ان دومي في زيرو كاري سور جي سينوس الفا. وحنا لقينا ليكسبرسيون ديالاش ديال اكس ام اون فونكسيون ديالاش في زيرو جي و الفا، وداكشي اللي طلبو منا صافي. يلا نشوفو هاد لا كيسيون 4. اش قلنا في لا كيسيون 4؟ قالك لونغل الفا فون هي 10 degrés. قالك on souhaite atteindre un point distance de 80 سنتيمتر. قالك quelle valeur minimale faut-il donner à V0؟ صافي. اش قالك هنا في لا كيسيون هي الفا تاع 10. قالك شنو هي ديك لا فيتاس انيسيال اللي خصنا نعطيوها لهاد لو سوليد باش يقطع لنا لا ديستونس، ولا تولي ديك لو بوين لو بلو هو غادي تكون بعيده على او باش ب 80 سنتيمتر. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نوتيليزي هاد لا غولاسيون، ندير لابليكاسيون صافي. ندير اون اكس ام تتساوي لنا واحد على جوج في زيرو كاري جي سينوس الفا. تبع معايا مزيان هنايا. شنو هي لا فيتاس انيسيال اللي غادي نعطيو؟ ها لا فيتاس انيسيال باش هاد اكس ام اللي هي هاد لا ديستونس دي تساوي لنا 80 سنتيمتر. يعني اش غادي ندير هنا؟ نمشي نجبدو في زيرو، يعني في زيرو كاري ايكال اكس ام فوا جي فوا سينوس الفا فوا دو، ويعني في زيرو شحال اللي نلقاو فيها ايكال لا راسين ديال ديال جوج فوا اكس ام فوا جي فوا سينوس الفا ايكال دو، لا راسين تلقاو دو فوا اكس ام. قلنا اكس ام شحال قالوا لنا غادي توصلنا راه هي 80 سنتيمتر، يعني هي 80 فوا 10 على بويسونس موان دو فوا 9.8 فوا سينوس 10. نمشيو نحسبو هادي ونشوفو شحال نلقاو ونردو البال. هي لا راسين ديال ديال دو فوا 80 فوا 10 على بويسونس دو صافي فوا 9.8 فوا سينوس ديال 10 ايكال غادي نلقاو هي 165 صافي. اللي هو اللي خصنا نفهمو هادي هي لا فيتاس مينيمال، غادي تكون هنا متر بار سكوند. اكس فيها 80. هنا كاين واحد المشكلة، ماشي هاد لا فالور خاطئة، موان دو تكون هي 65 هنايا متر بار سكوند. دابا هاد لا فيتاس هادي الا عطيت لهاد لو سوليد عطيتو هاد لا فيتاس هادي بالضبط، يعني صيفطتو بهاد لا فيتاس بالضبط هادي 1.65 متر بار سكوند، اش غيوقع له؟ يعني شنو هي لا ديستونس اللي غادي يوصل لها؟ هي فاش غادي يقطع لنا واحد 80 سنتيمتر. الا عطيتو شي فيتاس كثر من هادي ما غاديش يوصل ديك لو بوين ام ويرجع، غادي يفوتها صافي. يعني لا فيتاس مينيموم باش يقطع لنا واحد لا ديستونس اللي تتساوي لنا 80 سنتيمتر يعني هي 1.65. يعني الا صيفطو ب 1.65 في لا فيتاس راه غادي يقطع واحد لا ديستونس تساوي لنا بالضبط 80 سنتيمتر. ولكن الا عطيتو شي فيتاس كثر من هادي راه غادي يفوت هذيك لا ديستونس. هما اللي بغاو لا فيتاس مينيمال باش يقطع لنا او موان هاد لا ديستونس اللي هي 1.65 صافي متر بار سكوند.